السلام عليكم ليكيب، واش راكم لاباس؟ مرحبا بكم في هاد لا نوفال فيديو هادي تاع بلو جيد الجيريان تاع بلود بورن. معاكم ديكولز فوالا. لا بريسيدونت فيديو قتلنا لو مونستر افامي هذاك. نورمالمون نتوما سي بون راكو ليكيديتوه. عطانا جوستومون كي قتلناه ما هضرت لكمش على حاجه، عطانا ان كاليس. هاوليك كاليس بتي ميريان. لو كاليس هدايا دوكا بهاد le calice, calice rituel trouvé dans l'église du bon calice, utilisez-le pour exécuter un rite sur hôtel funéraire. Les hôtels funéraires, c'est ça, c'est هاد les tombes هادوما اللي عمل هنا. À ce moment-là, تقدروا تutiliser le calice باش تكرييو un donjon calice, mais je vous déconseille, كما قلت لكم سوا كي تكملوا الجو تروحوا تلعبوا لي دونجون كاليس في نيو جيم بلس، ولا قبل ما تضربوا مع لو بوس تاع لافان تروحوا تلعبوا لي دونجون كاليس باش تزيدوا تطلعوا لو نيفو تاعكم. بون انا نشوف لو نيفو تاعي جو سوي ا 22 فيتاليتي 15 اندورونس 20 اون فورس اي كومبيتونس راني ا 10. دوك نسي نطلع لا كومبيتونس تاعي لا فيتاليتي. Et pour ça, نروح لو فوبور لا كاتدرال باش نفيزيتي ليغليز دو روماد و نضرب مع لو بوس تاع لا فان في لا غروند كاتدرال. فوالا نتلاقاو في لو فوبور د لا كاتدرال. فوالا مرحبا بكم une deuxième fois في لو فوبور د لا كاتدرال. كي قتلنا لو مونستر افامي نماركيو لهنا اللي عندنا اون بورت نروحو قباله ولا اون بورت على لا غوش. حنا لا بروميير فوا رحنا على لا غوش، دوكا نروحو على لا دغوات باسكو لا دغوات لا بورت هاديا كانت مغلوقه من الاول. كي قتلنا لو مونستر افامي تحلت. الوغ نروحو منو عندنا لاسونسور وعندنا ان باساج سكري. كي نطلعو في لاسونسور ما نريحوش هكذا، ندورو كاميرا وندخلو في لو باساج سكري هذا لهنا. تسمى ما نستناوش لاسونسور حتى نطلع لفوق. الوغ نجو لهنا باش ريكوبيريو اون رون بلوس ان ايتام نسيت وشنو هو. عندنا ان كوفر فوالا نريكوبيريو لا رون اوديون امبالبابل. لا رون هادية وشنو هي؟ سي كو لو كان نيكيبيوها ومن بعد كي نقدرو نيكيبيو لي رون طلع لنا لي بال تاعنا بلوس 4. صافي دير اذا دوكا ما عندنا 20 بال يولو عندنا 24 بال. نريكوبيريو ان ايتام هنا دونز دو ميساجي، نقدروا نيكيبيو لي ميساجي تاعنا بهاد الايتام. تقدروا تصوتيو لهنا نقص لنا شويه دم، مي معليش سيو غير طيحوا ديروا ولاد باش ما تنقش بزاف. نعاودو نروحو نعيطو لاسونسور، بلاكو تدخلو تروحو تجرو ديريكتومون لاسونسور طيحو لتحت تموتو ديريكت. فوالا نعيطو لها بالميكانيزم هذا. نستناوها تهبط ونطلعو. نطلعو اون نوفيل زون اوبسيونيل مي تعاونا بزاف. الوغ هنا على لا دغوات كي ندخلو يجينا الشيخ ديجا بدا يتيري. حنا نروحو نجريو نجيبوها موراه. ديجا تقيل ما يجي يدور حتى وين تكره حياتك. نشوفو ان كوفر نريكوبيري اون دوزيام رون واسمها كومونيون. لا رون هادي وشنو سي كو تزيد لنا اون فيول 200 اوليو يكونوا عندنا 20 يولو عندنا 21. بون دوك نزيدو ريكوبيريو في لو جو ريكوبيريو حتى وين يولو عندنا بلوس 4. الوغ هنايا جو كونساي تروحو تجريو ديريكتومون باسكو عندنا دو سنايبر من الفوق وان انمي راهو لهيه قباله. ما تضربوش معاه فوق لو بوان هذا، روحو جريو كيما راني ندير وطلعوا لهنا رواحوا لهنا جيبوه إليمينيوه يعطينا دي فيول 200. الداخل عندنا ان انمي او هنا دوز انمي لهيه وعندنا سنايبر على لاغوش نبداو باه ونعاودو نخرجو. سي با دالت الولاد نقص ليه مانيش فاهم معناه اللي كيديرو هادو. نجيبوهم بالواحد لهنا. سي با عباك من داك لي تيكستور لهنا شويه
يقعد لنا واحد اللي كيديروه. الو هنا عندنا ان كوفر فيه اون جام دو تانت سونغلونت سي بور لي زارم ا فو دي بال نورمالمون سي بون ونطلع. الو الفوق عندنا ان بابي في شاز رولونت بلوس ان انمي. نبدا ديريكتومون بلو بابي هدايا فيو كو راهو نزيد اللي كيدير هذا معاه. اوكي ماكنتش نستنى فيه يكون داير هكذا لهنا. معليش هنا كي تخرجوا على لاغوش عندنا دو سنايبر. اون فا ايسيي ديليميني الاول هكذا بدو بال يطيح لتحت. وعندنا بالك عندنا بابي لهيها وعندنا دهس. الدهس هذا راهو جاي ما تضربولوش لهنا ندخلوه لداخل. فوالا شابه. اسبيرو ما يطيحش. فوالا نعمر الدم تاعي فيو راح يمد لي دو فيور دو سون. فوالا لو بابي هذا سوا تروحو تقتلوه ولا تقدرو ميم تطيحوه. فوالا دو تير يطيح لتحت. جو سي ميم با وين راح. سي ميم با اذا مات ولا لا لا. نطلع في السلم. نورمالمون نجي لهنا عندي ان ميساج في الارض هاوليك. لو سيال اي لو كوسموس نو فون كان لو كور. هادوما سي دي ميساج اللي تفهموهم بيان ابخي. الوغ ندخلو عندنا لهنا ان بابي او هنايا مي وشنو بالكو عندهم دي لونس فلام هادو يفو ميو تجيبها ديريكتومون موراه. وكاين ان اوطر اللي نزيد اللي كيده. وعندنا ان دوزيام بابي او ديك لهنا كيف كيف نروح نجري نجيبها موراه يعطونا دي بال. ولا هنا نريكوبيري. وعلاش جينا لهنا جوستومون باش نريكوبيري لو بادج لو بلوز امبورطون في لو جو اللي راهو في لو كوفر هدايا. سي لو بادج ايبي ريونونت. هاوليك دوك نوريهولكم. بادج دو شاسور ايبي ريونونت. هاد لو بادج هذا il va nous permettre باش نشريو ليبي د لودفيغ. ليبي د لودفيغ سي اون ايبي واعرة بزاف شابة بزاف. تقدر تيتيليزيها اون مان كوما دو مان. نطلعو لها في النيفو تولي ما ترحمش. نعاودو نحبطو. مي لو سول انكونفينيون تاعها سي كو دير 20 000 ايكوتسون. دونك سوا تساكريفي ليبي ولا تساكريفي النيفو تاعك. نعاودو نحبطو. عندكم بك فات اتونسيون كي تحبطو باسكو لو سنايبر هذاك مازال ما مات. الاولاني اللي تيرينا عليه سي با وين راه مي جاب لي ربي غير لهنا. نو ولا مات. اوكي الو هنا نجو على لاغوش. فوالا نجو على لاغوش عندنا ليزار يعطينا دي فراغمون دو بيير دو سون. نسيو نقتلوه رابيدمون قبل ما يحبط. واذا حبط معليش باسكو انا حين نصوتيو حنايا. فراغمون جومو صافي بليزير باسكو دوك نزيدو ريكوبيري ان فراغمون جومو واحد اخر نورمالمون. الوغ هنايا سي اون زون كومبليكي شويه. هنا يفو با تروحو تجريو ولا باسكو كاباب طيحو تموتو. الوغ نروحو نمشيو غير بالعقل لهنا. نجو لهنا ليكستريميتي نصوتيو فوق هاد لا بلاتفورم. نزيدو نجو لهنا نزيدو نصوتيو فوق لا بلاتفورم دوزيام. ونمشيو فوق لا بوتر هادي بور ريكوبيري ليتام. بالك باك طيحو. بون كي طيحو هنا ما تموتوش مي سا سخي با تجي حتى لهنا ما تريكوبيريش ليتام هذا. اوت فورم كيف كيف نمدو لي ميساجي. علاش نمشيو بالعقل لهنا باسكو لتحت كاين واحد المونستر شغل ستا لوغارو عنده قرون يتيري بالنار ما تفهم والو. دونك يفو ميو نروحو نمشيو بالعقل. راكو تشوفو هاد الحطبه اللي راهي تحت لافلام تاعي نروحو نمشيو فوقها باش نطيحو غير لهنا لتحت. هنايا برك ريكوبيريو سافوار دو ديمون. نزيدو نمشيو اون ديريكسيون وين راهي بونشي لا تيت تاعو. شوفو راسو راهو بونشي سماتيك اون ديريكسيون دو لا بوتر هاديا باش نطيحو في لا بلونش التحتانيه كاع. فوالا هنايا كاين بزاف اللي يموتو لهنا. نعمر الدم تاعي ندير اون غولاد باش نجي لهنا نحبط غير بالعقل. لو مونستر او ليك لهيها في الباب سي با اذا كنت تشوفو فيه.
راح نمشي بالعقل. ما تقدروش تماركيوه pour le moment، ما تقدروش تماركيوه. Si avancé à cette proximité، attaque chargée، attaque viscérale. Non, enfin un backstab. En 2 coups يموت. يعطينا لا رون مونستر. لا رون مونستر هادي من بعد نشوفوها. نفتحوا الباب. فوالا هاد لا زون هادي سيخرجوا منها لو بلو طو بوسيبل. نهضروا مع هادي. فوالا مهبول غير المهابل في هاد لافي. فوالا سيتو هذا واش يقولنا. الو هنايا جو كونساي تجوزو على لاغوش، ما تروحوش قباله كاين بزاف لي زينمي. نجوزو على لاغوش، كاين نيتام هنا وعلى لا دروات كاين 2 كوربو نسيو نقتلوهم قبل ما يبداو يديرو في الهول. نريكوبيريو اون تونو. لا تونو هادي سي كيما ملابسينها، ني با فريمون امبورطون، لو كان تصايبو بيعوها غير بيعوها. الو هنا عندنا كلب، هاوليك ناتيريوه. يفو ميو ناتيريوه لهنا. فوالا اللي كيديروه. وهنا على لا دغوات عندنا نينمي ان كيدنابور، هادو ما كيدنابيو. راك تشوف هاديك الشكاره اللي في ظهره، هاديك هي اللي يقتلك ويديرك فيها ويديك لان فيلاج واحد اخر. ما نموتوش، مي يدينا لان فيلاج واحد اخر مازال ما عندنا النيفو باش ندخلوا له. بول هنا يفو ميو نروحو نجرو ديريكتومون على لاغوش باش نطلعو في لاسونسور. فوالا نخرجو هنايا، ريكوبيريو ان ايتام هنا. الحاجه الاولى اللي نديروها سيكون نحلو هاد البورتاي. فوالا ونقتلو هاد لي زينمي اللي عامل هنا. اي شحال يديرو لي ديغا هاد لي زينمي هادوما. فوالا فيكو مات الاول، سي اللي كيدي الدوزيام. نريكوبيريو هنا ان بوكليي، ما يصلح لوالو البوكليي هذا، سي با لا بين تيكيبيوه. الو هنا وين خرجنا، دوك تشوفو وين خرجنا. عندنا ان انمي لتحتو، وبالكو لينمي اللي راهوك على دروات لها على لاغوش لها، هذا كيف سي تا كيدنابر. لو كان يقتلنا يدينا لأون زون واحد اخرى اللي ما نقدروش نجيريوها بور لو مومون. الو يفو ميو نجو لهنا. نقتلو هاد لينمي رابيدمون قبل ما يلحق لو كيدنابر هذاك، ونعاودو نطلعو. دوك نوريكم وين خرجنا. خرجنا تو سامبلومون في لو فوبور د لا كاتيدرال، هاوليك غير لهنا. هاهوك هاوليك هنا حنايا واش درنا، طلعنا على لاغوش على لا دروات. كي نخرجو قباله نخرجو لهاد لا زون هادي. الوغ نطلع رابيدمون الفوق. مانيفيك لوغلوج هاديك الفوقانية. فوالا نورمالمون هنا نطلع من الدروج هادو، ما نروحش على لا دروات على لاغوش. نطلع من هاد الدروج يجوني 2 زينمي مازال ما لحقو. ريكوبيري اون نيكروسون، نعمر الدم تاعي. نسي هذا نديرلو دي ديغا بالك لا فوس تاعو. فوالا اللي كيديه رابيدمون باسكو دوك يلحقو 2 زينمي واحد اخرين. راهم جايين هامليك. شغل قال صاحبوها وليك. نسي اللي كيديرهم ماكسيموم باسكو سنتين. فوالا اني اللي كيديت واحد دونك يقعد لي الدوزيام يجيني ساهل شويه. اون 5 كو يموت. شغل قتلتهم كاع هنا لتحت، مفهمتش علاه. بون معليش. عندنا انيتام هنا سي نيكروسون سي دي فيول فوالا. وعندنا ان انمي او هنايا نروحولو غير بالعقل او داير لها. اون فون بروفيتي باش نديرولو ان باك ستاب.
باسكو اللي كيديروه باسكو عنده اون ارم ا فو. وعندنا لو حبيبنا لهنا الجيون هذا بون نعيطولو يزم يطلع شويه باش نصوتيو عليه. فوالا ما قعدلوش بزاف. هاد لي زينمي هادو ما ساهلين مي البروبليم تاعهم وشنو هو سي كو لا بال دو في تاعهم كبيره. فراغمون دو بيير دو سون. هنا دي زان بالك وهنا لتحت كاين كلب كيتحبطوها ولا كل هنا برك. لا زون تاع لو بوس راهي الفوق. تطلعوا دروج سي هذاك لو بورتاي الفوقاني. حنا لوبجيكتيف تاعنا سي كو نحلو كاع لي بورتاي. دوك نفهمكم علاش نحلو لي بورتاي هادوما. نطلعو ريكوبيريو نيتام هنا برك هاهوك. سا سخي بات لو كان نخليوه نروحو سي 10 بالون بلوس. ان دوزيام ايتام راهو هنا نيكروسون. ديجا اوني ا 11000. سي اون زون لي تقدرو تفارميو فيها لي نيكروسون. فوالا نيكروسون واحد اخر. هاد الطريق هادية منا تدينا كيف كيف لو فوبور د لا كاتدرال. نحلو لو بورتاي. نريكوبيريو لي ديفيرون ايتام تاع لو رون بوين هذا. اون بليس دو سا عندنا زوج دو جيون هكذا. راكو شفتهم نورمالمون دوكا راكو تميتريزيو لي جيون هادوما. عندك برك تضربوهم كي يجي يضرب ديرلو ان داش. ني هو انا ما قصتو. فوالا نزيدولو وحده. نزيدولو ضربه ويموت. سي با انا هاد لي زينمي هادوما سي فغي كو تقال كدا مي فو يسوفي يقيسك اون فوا ينحيلك نص الدم. هيا فوالا نحيتلو قريب نص الدم. هاد لي زينمي دوك تشوفوهم بعداك تولو تقتلوهم اون دو كو اون طروا كو تجيبوهم. فوالا شفتو شحال نحالك. بورتون اسكيفيت. هاي مشيت هاي نعمر الدم. فراغمون بيال 200. انا اون بروميير طون ما نشرح من هاد الطريقه هادي. نروح من الطريق اللي بنا باش نحل ان اوتر بورتاي. ايتام هنا. بالك هاد لينمي هدايا عندو لونس فلام. فات اتونسيون. لا بال دو في تاعو صغيره مي عندو لونس فلام تاعو صامت. الوغ هذا سي لو ديرنيي بورتاي تاعي اللي نحلو. نزيد نحلو ودوك تشوفوا علاش راني نحل في لي بورتاي. باسكو فات كي نحل لي بورتاي كاع ديبلوكي واحد لاكات اون كات سكوندير تاع لو بي ان جي هذاك اللي شفناه من الاول ايلين لو كوربو. كاين ان بتي كوربو لهنا نقتلوه نيكروسون. وعندنا ان انمي غير لهنا بوسات. ان انمي بون ما كسرش راسي بزاف معاه. اون كاتكو يموت. نحبطو منا. نورمالمون هنايا ريكوبيريو دي بوانيار امبوازوني اكزاكتومون نيكيبيوهم. سي بيان يكون عندنا دي بوانيار نتيريوهم. الوغ لهنا عندنا دو بي ان جي بيزار امبورطون سورتو تاع لا غوش. سي اون بروستيتوي نهضرو معاها ونشوفو. Ah, dis entre, l'odeur étrange. Mais c'est toujours mieux que la puanteur du sang et des meurtres. Que voulez-vous? Je ne travaille pas pendant la chasse. Si c'est pour ça que vous êtes venu, vous allez devoir vous débrouiller tout seul. Si ça ne vous suffit pas, revenez le matin, chérie. فوالا نزيدو نهضرو معاهم. Oh, Dieu merci. Vous êtes un chasseur, je présume. Pénétriez-vous un lieu sûr. La nuit est longue. Je n'ai presque plus d'encens. Je vous en prie. Il doit bien y avoir un endroit où se cacher.
طيب بيان لهنا عندنا دو بوسيبيليتي سواء نبعثوها لا كلينيك ولا لا شابيل. حنا واش نديرو نبعثوها لا شابيل باسكو نسحقوها هادية سي اون سي ان بي ان جي تري امبورطون في لو جو تاعنا. من بعد نفهم لكم علاش الي امبورطون هاد لو بي ان جي هذايا. Oh, merci, chérie. Je vous verrai peut-être là-bas. فوالا نزيدو نهضرو مع هاد الموسوس. مي هاد الموسوس هذا يفو سافوار كو يكره لا بروستيتيو هذيك. الوغ لو كان يقول لنا بعثوني لكش جهه، لو كان نقولوا له زعما لا بروستيتيو بعثناها راح يسقسينا يقول لنا وين بعثتوها هي. لو كان نقولوا له بعثناها لا شابيل هو يروح لا كلينيك، لو كان نقولوا له بعثناها لا كلينيك يروح لا شابيل. مي انا دو بريفيرونس نبعثو لا كلينيك سي ميو. علاه باسكو تالمون يكره هكذا كاباب كش ما يدير له. اون بليس دو سا راني ريبوندي له نقول له بعثها لا كلينيك لا شابيل باش هو يروح ديريكتومون لا كلينيك. Vous n'êtes pas d'ici, vous? Un étranger venu participer à la chasse? Quelle idée pathétique. Quoi? Vous me prenez pour un monstre? نو عنده مشكل في Moi حياته. aussi, je vous prends pour un monstre. Partez de mon château. صح. Ah, j'en ai assez de vous. Quoi, vous trouvez ça drôle? Eh bien, pas moi. Fichez le camp d'ici. Je veux rien avoir à faire avec votre chasse aux monstres. Ok. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Il paraît que vous avez parlé d'un refuge à cette fille. Elle n'a pas un brin de jugeote si elle croit un étranger. Une fille dans son genre, elle cherche à vous piquer vos sous, voilà tout. Voilà. Donc نزيد نهضر معاه. Alors, quelle baliverne y raconte l'étranger aujourd'hui? Vous me prenez pour un pigeon? C'est ça? Alors tentez votre chance, allez-y. فوالا سي اس مومون لا وين نقول له هي بعثها لا شابيل باش هو يروح لا كلينيك. Désolé, je suis trop malin pour ces foutaises. Je sais reconnaître les superstitions. Ces étrangers, même leurs mensonges sont prévisibles. هذا بيان. الوغ نكمل تاريخي. هنا عندنا انمي مخبي غير لهنا. هاوليك عندنا ام بي ان جي نهضروا معاه لهنا على دروات، وعندنا انمي وراقد في الارض. بلوس عندنا ان سنايبر ويا نوتخ مونستر. كيف ندير له اتاك شارجي. et je vais m'occuper du sniper هذا. Voilà. بعد كو كاين un autre sniper هاوليك الفوق. récupérer les poignards, des balles. des fioles de son ونهضر مع هذا. Nous sommes extrêmement reconnaissants envers l'Église pour tout ce qu'ils font pour nous. Notre gratitude est immense, c'est sûr. Oui. Voilà, هذه وراني كاع سي ليغليز دو روماد. J'ai récupéré un nouveau équipement لهنا. Voilà, la tenue de l'église noire. نيكيبيها باش تشوفوها. Les gants, le pantalon et le chapeau. Voilà, c'est assez sympathique comme tenue où tu résistes très bien le poison. نشوفوا هذا واش يقول. Soyez loués. Que toute cette foutue église soit louée. Et bonne chance pour la chasse surtout. فوالا سيرتو هذا واش يقول لنا. اذا ما ركيتو شغل كاع يحبوا ليغليز هذه. عارف كاع يحبوا ليغليز بور اون ريزون ومن بعد نفهمها لكم. كاين دي زينمي هنايا يجو نسيو اللي كيديروهم اون اورجونس باسكو عندهم مونستر كبير يفو ميو واحد يطلق راسو. نعاونو لي وين كنت من الاول فيو كو جا دو مونستر هذاك الكبير. بون لو سنايبر من بعد نقصر معاه. بون جاب لي ربي لو كرون مونستر هذاك هو حاصل باسكو هو هاوداك هنا نسي ناتيريه نيليميني هذا اون اتوندون نسي نجيبو لهنا. اسبيرون يجيبك هايا بيان باش هكذا نديرلو ان كونتر. اون فوا اللي كيدير هدايا الاخرين كاع يجوني ساهلين باسكو هذا هو لو بلو كومبليكي فيهم كاع.
هذا بيان. نحكمو هذاك اللي راه في الدروج قبل ما يطلع. ensuite لو سنايبر يجيني ساهل. فوالا نريكيبيريو ان ايتام هنا لي كروسون، نزيدو ان دوزيام دي بال. الوغ عندنا لهنا دي زينمي نقدروا نقتلوهم غراس او تيكستور تاع فورم سوفتوير. عندنا هذا اللي راهو لهنا عنده شغل ويتشو، هذايا عنده شغل ويتشو كالامار. شوفوا نضرب في الحيط نقصدو. فوالا او موان يعطينا كالكو نيفرونسون موان نقدروا نطلعو النيفو تاعنا. سي فري كو فاس ا فاس صامت باسكو يضرب رابيد، عنده اون بال دو في داكو تشوفو فيها مليحة. خلاص قعدت له ضربة ويموت. هيا ربح. فوالا عطانا 449 دو نيكروسون. نطلعو لهنا. فوالا لا فيو بانوراما مانيفيك منا، سورتو لو رون بوان وين قتلنا لي دو جيون لتحت. بزاف شباب بلي طومب هكدا ان بو بارتو، شغل راك في براغ. في براغ لونسيان سيمتيير جويف هكدا عامل. الوغ عندنا ميساج. ان veilleur de Bergenouer garde la porte et exige un mot de passe. الوغ لهنا كاين واحد لابورت نورمالمون اذا ما خفتش كتب بالنسبة جايه هنايا في هنا ولا منا، الله استناو. نو جايه من هاد الجهه هادي هنا لتحتا لي نقدروا ناكسيديو لي بواز انتردي منهم. سي اون زون اللي نشوفوها ان بو بلو طار. مي بور لو مومون واش قاعد لنا في لا زون هادي، قاعد لنا لو بوس. نروحو ريكوبيريو رابيدمون ليتام تاع تيان. في لو باساج نوري لكم لابورت لي دوموندي لي اكزيجي لي تيكزيجي ان مود باس. فوالا دو بال وهنا ريكوبيري ان ايتام فراغمون جومو. سكي بيان لي فراغمون جومو هادوما من الاول كنا نسحقو لي فراغمون نورمو هادوك هادوما الاولين فراغمون دو بيير 200 باش نطلعو لارم تاعنا. فيو كو لحقنا بلوس 3 دوكا باش نلحقو بلوس 4 يلزمنا دي فراغمون جومو. نريكوبيريو لي زيتام هادوما. سي اون زون مانيفيك. علاش تعجبني لا زون هاديا؟ شوفوا المولان لها لي دو مولان هادوما. سي اون زون اللي انا رايحين نروحو ليها ان بو بلو طار. هادو هما لي بواز انتردي سي لهنا جايين. ريكوبيريو دي زونتيدوت. الوغ لا بورت اون كيسيون لي دوموندي لو مود باس هاي ليك هنا لتحتو. كي تروحو واحد يهضر معاكم يقول لكم مود باس. حنا دوكا فيو كون في لا زون هادية تاع لو فوبور نروحو نطلعو لارم تاعنا بلوس 4 نطلعو لو نيفو تاعنا باش نروحو نضربو مع لو بوس اميليون. دوك تشوفو لو بوس اميليون انا بور موا سي انا ليا سي لان دي ميور بوس تاع بلود بورن. جو سي با علاه شغل نزقيلها الكلبة. دوك تفهمو علاش نزقيلها الكلبة. مي بور موا سي لان دي ميور بوس تاع بلود بورن. فوالا كملنا لا زون هادية كاع. هنا نقدروا نديرو ابال اونريات تجي تعاوننا. مي بون بور لو مومون انا كي ندير لي فيديو تاعي جو بريفير نضرب وحدي مع لي بوس صوف مع واحد لو بوس ان تي بو سبيسيال. من بعد نقول لكم شكون هو اللي جو بريفير نعيط جابال ندير ان ابل داد باش يجي يعاونني ان بود ان بي ان جي. فوالا نولي لو راف دو شاسور. espérons que ما نسيت والو. Voilà. Allez bien. نطلعو لارم تاعنا نيكيبيو راحنا بيان وراحو نضربو مع البوس. وش يساوي وش يسحق. L'église du remède et les prêtres de sang qui la composent étaient les gardiens des chasseurs au temps du chasseur. Ludwig Hiltra
travaillaient et forgeaient des armes dans leur atelier unique. Aujourd'hui, la plupart des prêtres n'ont aucun souvenir des chasseurs. Mais ils ont beaucoup à vous offrir. N'oubliez pas le message de vos ancêtres. Montez à la chapelle d'On. فوالا لهنا راه فهمنا ابوبري ليغليز دو روماد وشنو هي. نطلعو لارم تاعنا بلوس 4. دوكا راهيك دير 126 بلوس 26 دو ديغا. نورمالمون نو راهي ماشي دير 126. j'ai pas vérifié شحال راهي دير لي ديغا. هاي دير 117 بلوس 23. لو كان نطلعوها تولي دير 126. فوالا اوكي. نشوفو لي جوايو هادوك واش عطاولنا. شوفو عندنا بزاف لي جوايو. عطاولنا جوايو سونغلون ابيزون 2. il augmente l'attaque physique de 7,3. حاجة مليحة نيكيبيوه. نزيدو نشوفو في لا دوزيام رون كيف alors il augmente l'attaque physique 5,3, augmente les PV max de 2,7 et les attaques physiques هادي مليحة. نزيدو نجوتيو هادي. كنا نديرو لي ديغا 126. دوك نشوفو شحال رانا ولينا نديرو. 126 بلس 37. طري بيان. نطلعو قبل ما نطلعو لو نيفو نروح نوريلكم لي بي دو لودفيغ. لو باج هذاك اللي جبناه من قبل اللي قلت لكم il est très important. alors واش راهم يبيعو لنا l'épée de Ludwig. هاي ليك l'épée de Ludwig. دار 100 de dégâts pour le moment plus 21. une épée magnifique. بزاف شابة انا تعجبني بزاف. فوالا نبدلو لا توني تاعنا قبل ما نساو باسكو elle résiste pas مليح les attaques physiques و اميليا ديال دي زاتاك فيزيك. alors نيكيبيو لا بروميير توني تاعنا. فوالا نطلعو لو نيفو. Bienvenue. Très bien. alors نقدر نطلع بدو نيفو. اوكي نطلعها 23 et la force à 21. عندي تانيك دي نيكروسون باش نقدر نطلع لونديرونس تاعي. نطلق لي نيكروسون تاعي قاع. عندي بزاف لي نيكروسون على خاطر نشوف بالك نقدر ما نطلع بدو نيفو قاع. طري بيان نقدر نطلع بدو نيفو. alors نزيد 24 en vitalité et 16 en endurance. là نخليها 15 ندير 22 en force. l'arme نتاعي ولات من 126 ولات دير 171 de dégâts. alors نيكيبي les objets. les poignards ما نسحقهمش. نسحق les papiers de feu. les antidotes ما نسحقش. نسحق لي فيول مولوتوف. نشوف اذا نقدر نشري بابي دفو. نقدر نشري وي نشري زوج. نشري دو بابي دفو. طري بيان. alors direction le boss. فوالا هادي سي لا بروستيتوي اللي هضرنا معاها من قبل. هاي ليك نهضروا معاهم. Bonjour mon chou. Vous disiez vrai. Cet endroit est sûr. Merci. Je vous suis redevable. Révérence, ok. J'aimerais vous remercier, mais je n'ai pas grand-chose à offrir. Je ne peux vous donner Non. que mon sang. Mais voudriez-vous vraiment du sang d'une fille de joie? Recevoir la thérapie de sang, oui. Tant mieux. Approchez, chérie. Ne vous en faites pas. Ce ne sera pas la première fois. عطاتنا صون داريانا ابارامون اسمها اريانا هادي. alors هاد لو بي ان جي هدايا نسحقوهم. Désolé mon chou. Vous êtes bien trop demandeur.
Mon stock de sang n'est pas illimité. فوالا هاد البي ان جي هادي نسحقوها عندنا لاكات تاعها تري امبورطونت ماشي واش راكو دايرين فيها راسكم مي نسحقوها في عفسه واحد اخرى نورمالمون 3 كون نقتلهم فوالا شوف شو جاي حايب يسرقني الاخر بون حنا نطلعو ما نلتاوش به باسكو عندنا ان بوس ا توي اوكي فوالا نعمر الدم تاعي اذا كنت تشوفوا يعني نعمر الدم يجي واحد ليكون شغل صفرا هكذا وفيها اون فلاش للفوق صافي دير كي يكون الدم تاعي افون سي غراس او جوايو لي جوايو هادوك لي دالتهم لي جام لي دالتهم في الارم تاعي كي يكون الدم تاعي 100% تعطيني دي ديغا اون بلوس هنا اذا تحبوا تعيطوا لهذيك اونغيات تجي تعاونكم يفو ميو حتى وين يقتلنا هذا اونغيات هذيك يفو ميو حتى وين تقتلوا كاع هادو ما باش تعيطوا لها بون عطاو لي اليكسير بلو هذا واش يدير سي روندون انديتيكتابل لو كور كي يكون ايموبيل سما لو كان نشرب ليليكسير بلو وما نبوجيش بون هادو ما بداو يقلقوني تاع الصح او لا حين ينحوا لي كاع لي فيول 200 تاعي Déjà j'ai gaspillé 4 fioles 200 au moins عطاني زوج parce que tellement اني concentré مع البوس que نسيتهم كاع alors هنايا عندنا دو نوفو انمي هادو ما عندهم هاد الحطب هادو ما يديروا لكم شغل لافولي شغل اون بار هكذا دو فولي تبدا تتعمر كي تلحق او ماكسيموم الدم تاعكم تقعد لكم واحد 2 بوينت بي في هكذاك دونك نسيو نيفيتيوهم او ماكسيموم شتو هاي ديك لاباغ اللي قلت لكم عليهم لاباغ دو فولي هادي خليتو بلعاني يقيسني باش تشوفوها سي ندير لهم باك ستاب فوالا الوغ لا زون تاع لو بوس راهي الفوق سي هذاك لو بورتاي هذا بصح قبل ما نروح لو بوس نروح نوري لكم اون نوفال زون نروحو منا على لاغوش هاد لي ستاتيو هادو توجور نقول كيفاش خدموهم بزاف شابين مانيفيك باش ريكوبيري لي دو زيتام هادوما هذا اوي سي تاع لي دونجون كاليس لي تام مارك دو شاسور فوالا اون فوا نريكوبيري هادوما نوجد روحي باش ندار مع البوس سي ان بوس يعجبني بزاف ديجا مام كي نقتلها شغل تغيدني انفا اذا ماشي هي اللي قتلتني بيان سور شوفوا ديجا الدخله شغل كاين هاد لي صوت دو ستاتيو هادوما شغل سي دي زاليان هكذا الوغ نخليكم مع لا سينيماتيك يفوك تشوفوا بك لو باترن تاعها كيفاش عامل يسوفي جوست تكونوا موراها هذا مكان يا لطيف هايلك الكلبو السامبوس يعجبني بزاف الوغ حنا واش نديرو نسيو نضربوها ماكسيموم
بالك لي زاتاك تاعهم فو توجور تكونوا موراهم. بالك تسيي تحكمكم كي دير هاد كي تحل يديها هكذا. فوالا اتاك فيسيرال ديجا راني درت لها 2000 دو ديغا توجور موراهم. بالك تسيي تعمر الدم تاعها من داك. نسيي نضربها ماكسيموم. نديرو دي داش هنا راهي تعمر في الدم تاعها نضربها ماكسيموم. فوالا ماتت. فوالا شفتو سي ان كومبا طري فاسيل مي وشنو لو كان تدخلوا فيه لعبها تسيو تبداو تسيو تاتاكيوها من البعيد و اون فاس ليها وتسيو تلجلو elle va vous compliquer l'existence. Le combat il va durer, elle va compliquer l'existence. Le combat il est très facile. Il suffit juste تكونوا وراها الارم تاعكم تكون دير دي ديغا وتعرفوا كيفاش تضربوها. عطاتنا une broche en or normalement. وراهي هاي لك pendentif d'or. هدايا pendentif de Vika Amelia pour obtenir une gemme sanglante. نقدر نكسروه باش نيكيبي une gemme في الارم تاعنا. بون انا ما نكسروش باسكو راني مليح كيما راني. تحبوا نتوما كسروه كيما حبيتو. نشوفوا لا سينيماتيك كاين ان كران هكذا راهوك لو كران هذا دوك نشوفوه وشنو نتوشيوه. Maître Willem, je suis venu vous dire adieu. Oh, je sais. Tu comptes désormais me trahir? Non, mais vous ne m'écouterez jamais. Je vous promets de ne jamais oublier notre âge. Nous sommes nés par le sang, renforcés par le sang, anéantis par le sang. Nos yeux ne voient rien encore. Redoutez le sang ancien. Je dois prendre congé. Par les dieux, redoute-le, Lorenz. اي وي هاكو شتو لا سينيماتيك نورمالمون راكو فهمتو كو هاد لو كران هدايا فيه دي سوفنير كي توشيناه رحنا لي سوفنير هادوك. اي بلودبورن سي ني با سولمون ان جو داروه مشي قتل دي زينمي وخلاص. فو سافوار كو كاين اون هيستوار داير تو سا باسكو علاش افون في واحد لابيرانت سو تيران هكذايا كانوا عايشين واحد لا سيفيليزاسيون اسمهم لي بتوميريان. كانوا لي غارديان تاع واحد لو مونستر يعبدوه واسمها ابريتاس. هاد لو مونستر هادي تالمون بويسون تمد لهم واحد الدم ميستيريو هكذايا اون كونتاكت مع هذاك الدم. لي زابيتون لي سيتويان تاع يغنام ولاو دي مونستر اللي انا نشوفو فيهم دوكا. ولاو دي مونستر يباتو برا هكذا يقتلوا دايرين حالو. الوغ ومازال شغل ماشي هذا مكان تالمون اللي تي بويسونت تمد دم ميستيريو هذاك كانت حايبه كو لا راس تاعها تعيش. الوغ كانت تحوس على اون ديسوندونس كانت تحوس طيح اونسانت هادي ابغيطاس هادي. اي بار لا سويت شغل طاحت اونسانت بار كانت تحوس طيح اونسانت بار لا رين تاع هذيك اونفان تاع لابيرانت هذيك سي لا رين يغنم هما اللي سماو عليها لا فيل هادي. فوالا دونك كاين من بعدك صارت شغل جاو دي شاتشر بيان ابري جاو دي شاتشر. شكون هما لي شاتشر هادوما؟ سي ويلام لورونس غارنام كاريل اي روم معاهم تانيك ميكولاش. هاد لي شاتشر هادوما
بداو يخدموا باش يعرفوا واش راهو صاري في لافيل هادي. سي با نورمال، سي كوا هاد لوسون هذا كدا ديكوفراو هاد لابيرانت هذا يفالي با يروحوا له. دونك سور بلاص واش صابوا في لابيرانت؟ صابوا دي ليما، صابوا ان سون ايترونجي ان غون اونسيان. ومن بعد كل واحد طلعت له الفهمه الدماغ واش راح يدير، راح يدير دي زيكسبيريونس وحده. اي سي ا مومون لا وين لا سينيماتيك اللي شفناها دوكا سيتي ان سوفينير بارمي دوطخ، ومازال نزيدو نشوفو. شوفوا كي قتلنا اميليا شغل الحال تبدل. شوفوا لي زينمي ولاو تريست كيما هاد الجايون هذا. شوف شو ولا شغل سافا با كاع ما ولاش ملاح. بون نسيو نقتلوه. سي فري كو ما يكونش ملاح، مي من بعد هكا كي تخلط فيه يولي ملاح. فوالا نزيدو نقتلو هذا ونروحو لو غاف دو شاسور. بون ريكوبيريو دي بال. بون هي نورمالمون كملنا من هاد لا زون فيو كي قتلنا اميليا. دوكا كاين بزاف لي زيفينمون رايحين يتبدلو. سي تقدروا تقولوا سي اس مومون لا وين راكو دخلتو فريمون في لو جو. الوغ مرحبا بكم. انا نولي لو غاف دو شاسور باش نطلع ماشي نطلع النيفو، نو ما نطلعش النيفو تاعي بصح. وشنو كاين حاجه دوك نشوفوها كيف كيف. فوالا طيب بيان. كان حاجه تري امبورطونت كي قتلنا اميليا نلقاو ان ميساج لاي دان شاسور ايفر. الوغ لو ميساج هدايا نورمالمون نتوما اذا ما عندكمش لو دي ال سي دو اولد انتر ما تصايبوش هاد لو ميساج. هاد لوي هدايا هو اللي فا نو بيرميتر باش نروحو لو مونت تاع لو دي ال سي. الوغ اون بروميير طون شاني ندير، راني نشوف لارم تاع لودفيغ. فوالا هيك هاي ليك راني حايب نشوف شحال دوموندي. فوالا ال دوموند 12 اون ديكستيريتي اون كومبيتونس، مي انا شحال عندي 10. سماتيك دو بريفيرونس نروح نطلع لا كومبيتونس تاعي. فوالا نطلعها 12. دوك نتوما لي برافو تحبوا تفارميو ادروات غوش تروحوا من بعد تشيرو لارم نطلعوا لها في النيفو ولا تكملوا ديراكتومون. حنايا اون تو لي كا فيو كو دوكا قتلنا اميليا. لا بروشان فيديو اللي انا راح نديرو اون كات تاع إيلي لو كوربو. شفيتو؟ نو تيا انا مازال ما هضرت معاها، ما وريت لكمش كي هضرت معاها. وي سي فري نعاود نولي رابيدمون لو فوبور د لا كاتيدرال باسكو كي حليت هذوك لي بورطاي كاع فوالا كي نولي لو فوبور د لا كاتيدرال فيو كو حليت كاع لي بورطاي وقتلت سارتان زينمي نصيبو إلي لو كوربو غير لهنا. هاي ليك سي البي ان جي الاول اللي هضرنا معاه في لو جو. نهضروا معاه ونشوفوا واش تقول لنا. Oh, bonjour. Tu tombes bien. Je dois t'avertir, n'approche pas de la tombe en dessous de la chapelle Donne, dans le faubourg de la cathédrale. Henrik, un ancien chasseur, est devenu fou. Il est à moi. عطاتنا لي موت شوت زين نهضروا معاها. N'approche pas de la tombe située en dessous de la chapelle Donne, dans le faubourg de la cathédrale. J'ai une tâche à accomplir là-bas. نزيدو. N'approche pas de la tombe située en dessous de la chapelle Donne. اوكي تقولنا لا J'ai ميم une شوز. tâche. الوغ لا كيت تاعها لي امبورطونت. علاه او فات وين ضربنا مع لو بيرغاسكون لو دوزيام بوس تاع لو جو فهادوك وين كاين لي طومب كدا كاين تما ابارامون جا نوفو شاسور اللي تما يستناو سي انريك واسمو انريك. ابارامون على حساب ليستوار كدا سي لو بير تاع لو بيرغاسكون دونك سي الكرون بير تاع الطفله صغيره هذيك. و إلي لو كوربو قالت لنا هي اللي حايبه تقتلو. حنايا واش نديرو في لا بروشين فيديو
نروحو نقتلوه، نسيو نقتلوه بيان سور، وكي نقتلوه نروحو نحوسو على الطفله صغيره يدارو ماركيتو ما جاتش، مازال ما جات ليغليز. نشوفو هذا واش يقولنا، باكش ما يقولنا عفسه عليهم. Oh, brave chasseur, merci. Alors, cette dame, vous lui avez parlé de cet endroit? Eh bien, elle me parle. Enfin, de temps en temps seulement, et elle ne mâche pas ses mots. Mais elle est gentille, je le sais. C'est une femme bien. نعم. اوكي لو كان ماشي فام بيان ما نجيبوهاش لهنا بوقوقو. دونك قلت لكم في لا بروشين فيديو راحو نقتلو انريك اللي راهو في لاطومب دوديون، وراحو نحوسو على الطفله صغيره باسكو سي با نورمال ما بانش خبرها الطفله صغيره، مي تشوفوا وين نصيبوهم. فوالا الوغ نقول لكم على لا بروشين ان شاء الله. يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو، والسلام عليكم.